مش معنى ان وزنك مظبوط فانت بعيد عن الكبد الدهني. الكبد الدهني هو طبيعي في الكبد فيه نسبة من الدهون، ولكن لو زادت عن 5 ل 10% من وزنه هنا بنسميه الكبد الدهني. ومن أهم أسبابه زيادة الوزن وقلة الحركة والنمط السريع والسكر الدم المش مظبوط وأكل الدهون والكربوهيدرات بكمية كبيرة. المفروض ان الكبد مفروض هو دوره مصنع بيحرق الدهون وبينظم السكر، ولكن لو زاد العبء عليه هيضطر ان هو يؤدي الى تراكم الدهون في الكبد، مما طبعا هيعطل وظيفته. الكبد الدهني هو بيبقى 3 مراحل. المرحله الاولى ودي بسيطه ولو دخلنا فيها او تعرفنا عليها فنقدر نعالج على طول. اللي بعدها بتخش في المرحله الالتهابيه ودي بتبقى فيها صعوبه، واخر مرحله هي التليف ودي من المرحله صعبه التدخل فيها. المشكلة ايه في الكبد الدهني؟ انه هو ما بيديش اعراضه عامة، بيبقى ارهاق، ألم بسيط، انتفاخ، ولكن تشخيصه بيبقى بالصدفة واحنا بنعمل أشعة تلفزيونية لأي سبب من الأسباب.